عليكم متتابعاتنا الحادكات. الشهيوه ديال اليوم هي gratin les pâtes بالدجاج، لذيذ بزاف، ساهل وكيوجد بسرعة. باش نوجدوها غنحتاجو 250 غرام ديال المقرونيه مسلوقة، 300 غرام ديال الصدر ديال الدجاج، 250 غرام شامبينيون مقطع، بصله مشلضه رقيقه، 150 غرام فرماج موتزاريلا، نصف لتر حليب، ملعقة كبيرة زيت الزيتون، ملعقة كبيرة زبدة، بزار، معلقه كبيرة ريحان مجفف، ضامتي ديال الدجاج، بنات الطياب ضامتي ديال الثومه، مستحضر بيشاميل بالفرماج ضامتي. ندوزو للتحضير. في مقلة نديرو زيت الزيتون، الزبدة، ندوبوهم ونزيدو البصله مشلطه رقيقه، نقليوها شي شوية، عاد نزيدو قطع ديال الدجاج، نفرتو عليهم بنات الطياب ضامتي تومة، ونزيدو ضامتي ديال الدجاج، الريحان، البزار. نستمروا في التحراك حتى كتقلى لينا البصله مع الدجاج، ونزيدو الشامبينيون مقطع ونخلطو حتى يبان لينا نزل. كاسرونه على عافية مهيله، نديرو نصف لتر حليب، نزيدو عليه مستحضر ضامتي بيشاميل بالفرماج، نطرب كلشي بالطراب اليدوي مزيان بلا ما تعقاد، تبقى غير خفيفة، ونطفيو عليها. ودابا نزيدو les pâtes المسلوقين على الدجاج اللي طيبنا، نزيدو عليهم صلصه البيشاميل، ونخلطو جميع المكونات مع بعضهم. نخويو الكل في moule ال gratin، ونزيدو فرماج الموتزاريلا من الفوق. ندخلو هاد الكراتينه في الفرن على درجه حرارة 180 لمدة 15 دقيقة. وها هو الشكل ديال الكراتان بعد ما تكراتينا وتحمر، كيجي لذيذ. جربي طريقتي اكيد غتعجبك. قبل ما ندوزو للسؤال الحلقة نذكروك ملخص المقادير. باش تحاولي تربحي الهدية ديال هذا الاسبوع، جاوبي على سؤال الحلقة. شحال ديال الشامبينيون استعملنا؟ 150 غرام، 250 غرام او 300 غرام. كنشكركم على المشاهدة، وما تنساوش تلتحقوا بنا على الفيسبوك، انستغرام، تيك توك، يوتيوب، والموقع الرسمي لقناه توب حادكه. تهلاو لي فراسكم ومع السلامة.